إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مثيل له. خلق العالم فلا يحتاج إليه ولا يحل فيه ولا يسكنه. مهما تصورت ببالك فالله لا يشبه ذلك، مهما تصورت ببالك فصفات الله لا تشبه ذلك. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله ونبيه وصفيه وخليله. الصلاة والسلام عليك سيدي يا محمد، يا رسول الله، أنت طب القلوب ودواؤها وعافية الأبدان وشفاؤها ونور الأبصار وضياؤها. الصلاة والسلام عليك وعلى كل رسول أرسله الله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العلي العظيم القائل في محكم كتابه: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وروى مسلم عن معقل بن يسار رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العبادة في الهرج كهجرة إلي. اعلموا معشر المؤمنين أن الله عز وجل قد خلقنا وأوجدنا في هذه الدنيا الفانية الزائلة لحكمة عظيمة بالغة. خلقنا سبحانه لنعبده وحده ولا نشرك به شيئا، لنطيعه فيما أمر به وننتهي عما نهى عنه، لأنه سبحانه وتعالى يستحق أن يطاع، فهو الآمر فلا آمر له، وهو الناهي فلا ناهي له. يقول عز من قائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. وقد تقدست أسماؤه أوجب علينا أن نؤدي الفرائض ونجتنب المحرمات، فوجب علينا أن نتقرب إليه بما افترض وأمر، وننتهي عما نهى عنه وحذر، فإن أفضل ما يتقرب به إلى الله تعالى أداء الواجبات واجتناب المحرمات. وقد روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. فدل الحديث على عظيم فضل المحافظة على الفرائض. ولا شك إخوة الإيمان أن أعلى الفرائض وأفضل الفرائض الإيمان بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول عليه الصلاة والسلام فيما رواه البخاري: أفضل الأعمال إيمان بالله ورسوله. وليعلم أن الثبات على أداء الواجبات واجتناب المحرمات هو السبيل إلى النجاة يوم القيامة،
ودخول الجنة بلا عذاب، فطوبى لمن كانت التقوى سيرته، وأصلح علانيته، وأصلح سريرته، فاستقام في أيام قليلة ليفوز في أيام طوال، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وقد روى الترمذي عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. فقال سيد الناس عليه الصلاة والسلام: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله تعالى لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. فهذا الصحابي الجليل معاذ بن جبل رضي الله عنه، وهو بين الصحابة معروف مشهور بالفضل، مشهور بالقدر، العلي رضي الله عنه، دفعه حرصه على الخير إلى أن يسأل سيد العالمين عليه الصلاة والسلام هذا السؤال العظيم، فأرشده رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خير كبير، أمره بالثبات على عبادة الله وطاعة الله وعدم الإشراك به شيئا. ويناسب هنا أن نتكلم عن تفسير العبادة، فإن كثيرا من الناس لا يعرفون معنى العبادة أصلا. والعبادة كما عرفها أهل العلم هي أقصى غاية الخشوع والخضوع. نقل ذلك الزبيدي رحمه الله في شرح القاموس عن السبكي رحمه الله: فمن صرف العبادة لغير الله تعالى لا يكون من المسلمين. يقول الله عز وجل: إن هذه أمتكم أمة واحدة. فالأمة الإسلامية واحدة، عقيدتها واحدة، فكل مسلم في أنحاء الأرض من أقصاها إلى أقصاها يعتقد أن الله واحد لا شريك له ولا شبيه ولا مثيل له، موجود بلا كيف ولا مكان، لا يشبه شيئا ولا يشبهه شيء، مهما تصورت ببالك فالله بخلاف ذلك. ويعتقد المسلم أنه لا يستحق أحد أن يعبد إلا الله تعالى وحده، فلا يجوز تعظيم أحد كتعظيم الله، ولا يجوز أن يتذلل أحد نهاية التذلل لغير الله، ومن فعل ذلك فقد كفر والعياذ بالله. وهذا حق لا يختلف فيه مسلمان. ولذلك فإننا ندعو إلى الثبات على طاعة الله، ندعو إلى الالتزام التام بالشرع، وإلى التكاتف والتعاضد والتعاون على طاعة الله، والاعتصام بحبل الله المتين، ولا سيما في هذا الزمن العصيب الذي عظم فيه الخطب واستشرى فيه الشر وزاد الفساد، فصرنا نرى القابض فيه على دينه كالقابض على جمر. وكلكم يسمع ويرى واقع البلاد والعباد. وإذا كان الأمر هكذا فإننا ننصح في زمن الفتن والتي ما زالت تتوالى كقطع الليل المظلم أن يشغل الواحد منا نفسه وأهله بعبادة ربه وطاعة ربه، بتعلم وتعليم علم الدين، وصلاة وقيام وإعانة ملهوف، وقراءة قرآن ونحو ذلك، لينال تلك الفضيلة العظيمة.
ويدل على عظيم فضل هذه العبادات حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: العبادة في الهرج كهجرة إليه. شبه عليه الصلاة والسلام أجر المتعبد في الهرج بأجر من هاجر إليه حين كانت الهجرة فرضا على المستطيع من المسلمين، فكان واجبا على من استطاع الهجرة أن يهاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. ثم نسخ هذا الحكم بعدما فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة المكرمة، يعني لم تعد الهجرة بعد ذلك فرضا، فمن اشتغل بالعبادة في الهرج كان له أجر يشبه أجر المهاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كانت الهجرة واجبة. والهرج معناه شدة القتل وكثرة القتل، والمعنى أن أجره يشبه أجر من هاجر في الصحراء وتحمل وعثاء السفر وأعباء الرحيل ومشقات الطريق طاعة لله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فأي خير وأي أجر وأي فضل هذا الفضل العظيم الذي يناله ويحوزه من تشاغل بالعبادة في تلك الحال. وقد خاطب الله تعالى رسوله وحبيبه النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام فقال: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، أي دم يا محمد على عبادة ربك اللطيف الكريم الرحيم حتى يأتيك اليقين. واليقين هنا الموت، لأن العلم بوقوع الموت يقين لا يمتري فيه عاقل. والمعنى: اشتغل بالعبادة ما دمت حيا، طالما أنت في مدة الدنيا فاشغل نفسك بالطاعات، وإن نزل بك خطب أو اشتدت بك النوائب فأرح نفسك بالصلاة، أرح نفسك بالطاعات، فإن الصلاة أفضل العبادات بعد الإيمان بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم. اسمعوا ما روى الإمام أحمد في مسنده عن الصحابي الجليل حذيفة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا حزبه أمر صلى. ومعنى حزبه أي نابه، اشتد عليه. فمن عرف حقيقة الدنيا كان جديرا به أن يعمل بطاعة الله تعالى ويقطع العمر في تقوى ربه والإكثار من الخير والطاعات. وإذا رأى الناس تدخل في الفتن لم يدخل معهم، بل ثبت على البر والعبادة. فلقد قيل: الدنيا ساعة فاجعلها طاعة. وروي عن الإمام البخاري رضي الله عنه أنه قال: اغتنم في الفراغ فضل ركوع فعسى أن يكون موتك بغتة. كم من صحيح مات من غير علة ذهبت نفسه الصحيحة فلته. هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله ثم الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العلي العظيم، ألا فاتقوه. كل نبي حث قومه أن يتبعوا نبينا عليه الصلاة والسلام إن عاشوا وأدركوه. ويحكى أنه في أول بعثة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
انطلق 4 أشخاص خرجوا من اليمن قاصدين مكة، ثم جاءوا إلى برية ونزلوا في أرض في الليل، أدركهم الليل فناموا إلا جعد بن قيس المرادي، فسمع هذا جعد هاتفا لا يرى شخصه يقول له: ألا أيها الركب المعرس بلغوا، يعني يا من نزلتم في الليل، بلغوا إذا ما وصلتم للحطيم وزمزما، يعني إذا وصلتم إلى مكة التي فيها زمزم، بلغوا محمدا المبعوث منا تحية تشيعه تنصره وتؤيده من حيث سار ويمما كيفما توجه، وقولوا له إنا لدينك شيعة، أي نحن أنصار ننصرك، بذلك أوصانا المسيح ابن مريم. ثم هذا الهاتف كان جنيا آمن، أدرك عيسى عليه السلام قبل أن يرفع إلى السماء، آمن وسمع منه وصيته بالإيمان بمحمد إذا ظهر واتباعه. هذا الرجل جعد دخل إلى المدينة، دخل إلى مكة وسأل أهل مكة عن محمد واجتمع به وآمن به وأسلم، وكان هذا قبل أن ينتشر خبر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا الله يا الله يا الله، ثبتنا على دين الأنبياء الإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك يا أرحم الراحمين. اجعل فوقنا وتحتنا نورا، وأمامنا وخلفنا نورا، وعن يميننا وشمالنا نورا، وفي قلوبنا وقبورنا نورا. اللهم يا ربنا يا الله، خفف عنا وعن المسلمين في كل البلاد، وارفع عنهم وعنا البلاء يا الله والغلاء والداء. اللهم يا ربنا أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأولين الأخيار، واجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله، وأقم الصلاة.